السلام عليكم خوتي، نلتقي في فيديو جديد. الهدف طبعا من هذا الفيديو هو لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال الترمينولوجي ديال لانتروديكسيون ا ليكونومي جروب سي اللي دوزو طبعا في هذا اليوم. دونك عندنا طبعا بزاف ديال الاسئله، عندنا جو بونس 10 كيسيون، يعني عندنا 10 الاسئله غنحاولوا ما امكن اننا نحلوهم، لان لي زيكزيرسيس كيتعاودوا من جروب لجروب، لان كما كنا كنقولوا لانتروديكسيون ا ليكونومي والترمينولوجي ايكونوميك، يعني هي ماده كتعاونك انك تفهم ليكونومي. وبما ان طبعا لي شابيتر في هاد لي دو موديول قلالين، علاه كتجبروا نفس المعلومات كيتعاودوا في لي زيكزامان. وكل ما طبعا كنت متمكن من المعلومات، كل ما طبعا دوزتي الامتحان ديالك بسهوله. دونك كيسكي ليتيمولوجي دي مو ايكونومي، شنو هو الاصل د كلمه ايكونومي؟ قلت لكم في واحد الفيديو سابق بان ليكونومي عندها ايكوس نوموس. ايكوس نوموس هو كلمه لاتينيه كتمعني ايكونومي ولا لا جيستيون دو لا ميزون. لا جيستيون دو لا ميزون خصني نشوف، ولا لادمينستراسيون دو لا ميزون خصني نشوف شي جواب كيشبه له. l'art de réaliser des économies non. اننا ندخروا non. l'art de gérer la maison صحيح. la structure non. la science des finances non. اذا الجواب كيلي ليتيمولوجي دو مو ايكونومي هو يعني ليكونومي هو فن كيوريك كيفاش انك تسير البيت ديالك ولا تدبير البيت. لو طو دو لا بلو فالو. لا بلو فالو هي عملية استغلال الطبقة البرجوازية للطبقة العاملة. هذا المفهوم شكون اللي جابو كارل ماركس. لو طو دو لا بلو فالو هو سي ان طو. لو طو دو لا بلو فالو هو سي لو طو ديكسبلواتاسيون du capitaliste. Il exprime l'intensité des rapports de production, exprime l'intensité des rapports d'exploitation, exprime le taux d'exploitation du capitaliste. طبعا الجواب بالنسبه لي طبعا خليو طبعا هاد لا كيسيون دو وزيدوا بحثوا فيها. الجواب اللي غنعطيه لكم هو exprime le taux d'exploitation du capitaliste، ولكن ممكن يكون الجواب عاود يعبر عن حدة لي رابور ديكسبلواتاسيون، لأن جوج الأجوبة صحيحة. اكسبريم لو تو ديكسبلواتاسيون يعبر عن نسبة الاستغلال ديال الطبقة البرجوازية اللي هي الكابيتاليست من الطبقة العاملة، ولكن ممكن أنني نقول كيعبر على الحدة ديال الروابط ديال الاستغلال. ممكن أنني نختار هذه ونختار هذه، بحال اللي كان في لوطخ جروب كان شنو هي الوظيفه الاقتصاديه ديال لونتربريز؟ عندها جوج الوظائف، عندها برودكسيون عندها ريبارتيسيون، ولكن الوظيفه الرئيسيه لا برودكسيون. ولكن عندك جواب اخر، سي ان ليو دو ريبارتيسيون دو لا ريشيس. اذا هو دور اقتصادي، ماشي هو الدور الاول، لان الدور الاول ديال لا ريبارتيسيون دو ريشيس هو الدوله كتجمع لي زامبو، كتجمع طبعا الضرائب وكتوزعهم. هذاك هو الدور الاول ديال الدوله. وانما بالنسبه طبعا لونتربريز الدور ديالها الاول لا برودكسيون، من بعد الدور الثاني هو لا ريبارتيسيون، التوزيع ديال الثروه. اذا بالنسبه لي طبعا الجواب هو بي، ولكن ممكن يكون الجواب هو طبعا سي، يعني بي وسي متقاربين. ما نعطيكمش طبعا لا ريبونس اكزاكت، انا اخترت بي وممكن طبعا يكون حتى سي محسوب. ان بوزوان اون ايكونومي، بما ان حاجه هناك اقتصاد، حاجه واقتصاد، اذا الحاجه سي ان سونتيمون دو مونك، هذه بوان فينال. ولكن لو مونك اللي غادي نساتيسفيه، اللي غادي نلبيه بحاجه اقتصاديه. اذا ان سونتيمون دو مونك كي بو اتر ساتيسفي par la consommation des biens et services en quantité limitée. اذا هو ان سونتيمون دو مونك اللي غادي نلبيه بسلع وخدمات بكميه محدوده جدا. اذا الجواب ديالنا هو ا بي سي، un sentiment de manque qui peut être satisfait par la consommation de biens et services pour une quantité limitée. Qu'est-ce que la production؟ شنو هي الانتاج؟ الانتاج هي تحويل عوامل الانتاج الى مواد وخدمات، الى مواد نهائيه او سلع او خدمات. اذا هي لا ترانسفورماسيون دو ريسورس التي تقودنا الى خلق السلع والخدمات. ماشي هي لا كومبينيزون دو ترافاي دو كابيتال تكنيك اي دو كونسوماسيون انترميديير، لان لا كومبينيزون هي سي اون تكنولوجي، هي داك لا فونكسيون دو برودكسيون اللي انت خدام بها. اذا لا كومبينيزون اوبتيمال ولا لا كومبينيزون دو ترافاي دو كابيتال، لا كونسوماسيون انترميديير بعدا ما دخلاش الجمله، ولكن لا كومبينيزون دو ترافاي دو كابيتال
ماشي لا برودكسيون وإنما هي لا تكنولوجي دو لا برودكسيون. لا كونديسيون بريالابل وي جملة مزيونة ولكن هذا ماشي تعريف دو لا برودكسيون. Une étape pour la réalisation des objectifs sociaux de l'entreprise, oui, هي مرحلة باش تحقق طبعا الأهداف، ولكن ماشي هي la production، ماشي هي الإنتاج. إذا الإنتاج هو la transformation des ressources conduisant à la création des biens et services. الجواب طبعا ما كنتش متأكد منكم كنقولها الجواب ديالي وبقشوا عليه صافي باش ما نقولش بأنني غلطتك. Comment calcule-t-on la productivité du travail؟ La productivité du travail عاد كنقولوها لو رابور ما بين ياش جوج الحاجات، la quantité produite ou la quantité de travail. يعني إذا عقلتوا راه ديجا شرحتها بأن 1000 عامل 100 عامل انتج 1000 بياسة. باش نعرف كل عامل شحال انتج كنعمل 1000 على 100 باش كتعطيني 10 بياسات كل واحد. واللي سمع هذا المثال هذا يعرف بأن كنشبر لا كونتيتي برودويت وكنقسمها على عدد العمال لا كونتيتي دو ترافاي. إذا الجواب ديالنا هو أ. كومون كالكولتون لا برودكتيفيتي؟ هو لا برودكتيفيتي توتال يعني شحال على العدد ديال العمال، على العدد ديال العمال. إذا لا كونتيتي برودويت على لا كونتيتي دو ترافاي. هذا طبعا قلته في فيديو هي لا كونتيتي برودويت على لا كونتيتي دو ترافاي. هذا طبعا هي لا برودكتيفيتي. هي طبعا الجواب أ ديجا قلته طبعا في الفيديوز السابقين لا فيديو البارح. لا ديستانكسيون برينسيبال اونتر ان بيان اي ان سيرفيس هو ان بيان ممكن تستوكي وطبعا لو سيرفيس ني با اوتر ستوكي. طبعا الجملة مقطعة وإنما الجواب هو دي ان بيان بو اتر ستوكي مي لو سيرفيس نو بو با اتر ستوكي. إذا لو بيان ممكن تستوكيه والسيرفيس ما يمكنش أنك تستوكيه. جواب آخر هو ان بيان اي ماتيريال، ان بيان ماتيريال اي لو سيرفيس كيكون إيماتيريال. الأول ماتيريال مادي وآخر معنوي ما كيتشافش، الخدمة، خدمة الصحة، خدمة التعليم إكسيتيرا. إذا ان بيان بو اتر ستوكي et le service non. جواب آخر un bien matériel ou le service immatériel. الفرق ما بين la valeur de la production et la valeur de la consommation intermédiaire يعني la recette عقال la valeur de la production هي الإيرادات، هي la recette. نقص منها la consommation intermédiaire، نقص منها شحال خسرتي، شحال ربحتي نقص شحال خسرتي كتسمى la valeur ajoutée. لا فالور اجوتي، لا فالور اجوتي ماشي شحال خسرتي، الثمن ديال المواد الاوليه كتسمى لا كونسوماسيون انترميديير، يعني شحال زدتي على الثمن ديال المواد الاوليه باش بيعتيها، ديك الزياده كتسمى القيمه المضافه لا فالور اجوتي، اللي هي طبعا لا كيسيون 7 طبعا عندها الجواب لا فالور اجوتي. كاين بزوان تروفتون او سومي دو لا بيراميد ماسلو؟ ما هي الحاجه الاكبر في الهرم ديال ماسلو؟ اكبر طبعا حاجه هو لي بوزوان داكومبليسمون. اللي تسمع اكومبليغ كملتي الحاجيات ديالك، لبيتي جميع الحاجيات ديالك. اذا طبعا كاين البوزوان تروف او سومي هي اكومبليغ فيغ اكمالا. اذا مباشره نمشي ندي وجاوب. لي 4 بروميير برينسيپ ايكونوميك نمشيو نعشروا هذاك نرجعوا هذا. ان كو دوبورتونيتي ايكونومي سي كوا؟ سي لو بري d'une bonne opportunité à saisir? Non. Le gain auquel on renonce en effectuant sur ressources à une activité donnée, etc. Le coût du travail, le calcul du coût marginal. طبعا حنا كنقولوا le coût d'opportunité هو ملي كنتراجعوا وكنستعملوا الموارد ديالنا في شي حاجه. ملي تسمع غونونسي تراجعتي على شي حاجه واستعملتي الموارد ديالك في اتجاه اخر، عندك 100 درهم مشيتي للسوق، اذا داك 100 درهم ما تركبش بها، اذا داك 100 درهم ما تشريش بها كتوبه، كتسمى فيرب غونونسي تراجع. اذا افيكتيتي خصصتي الموارد ديالك لواحد الحاجه، اذا غادي تراجع على واحد الحاجه، علما انها طبعا ماشي كان، هو طبعا سي ان كو سو ني با ان كان، سي ان كو سيبورتي بار لانديفيدو. ولكن الجواب ديالنا طبعا اب هو الجواب بي باين. لي 4 بروميير برينسيپ ايكونوميك دو باز جو بونس، انا بالنسبه لي جو بونس بان هما برينسيپ دو بريز دو ديسيزيون انديفيدوال. مادام لا باز ديال ليكونومي تنطلق من الفرد، لان الميكرو قبل الماكرو، لان الماكرو جديده، الماكرو جات مع كينيزيان، الميكرو جات مع الكلاسيك والنيو كلاسيك. الميكرو شحال هذه زعما المؤسسين ديالها هي نيو كلاسيك، الماكرو عاد جات. اذا الفرد كيسبق طبعا العامه، مصلحه الفرد هي اللي كتعطي المصلحه العامه كما قال ادم سميث. اذا انا بالنسبه لي
غنختار برانسيب دو بريز دو ديسيزيون انديفيدوال، ولكن جو نو سوي با سيغ من المعلومه شنو هما الاربع المبادئ الكبرى ديال الاقتصاد، رغم انني انا هاد اربعه ما شفتهاش في الجواب، يعني كلمه اربعه ما شفتهاش. هذه خصها تكون عارفه زعما بان كاينه البرانسيب دو بريز دو ديسيزيون كوليكتيف انديفيدوال فوندومون دو لا بريز. انا بالنسبه لي غنختار برانسيب دو بريز دو ديسيزيون انديفيدوال، ولكن طبعا العلم لله، هذه طبعا كتبقى مفتوحه من البحث ديالكم خوتي واخواتي. دونك طبعا نتمنى طبعا يكون الشرح طبعا واضح، نتمنى التوفيق للجميع. حاولنا ما امكن اننا ننصحوا طبعا لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال التيرمينولوجي ديال هذا النهار. كنتمنى لكم التوفيق. اذا كانت شي حاجه طبعا علقوا طبعا نزلوها في الكومنتير، ما تنساوش تبارطاجيو ليا القناه، وما تنساوناش من الدعاء ديالكم. الله يحفظكم ولا يوفق.